درت les petits jobs كيما يقولوا في الانجليزي. ستاربكس، restauration، la plonge. كلش كلش. يعني هذا ربما قاسم مشترك تاع الكثير من الشباب الجزائري اللي يتغرب ويروح مثلا لندن ولا لانجلترا بصفة عامه، les petits jobs. لازم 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 ديرهم parce que ça dépend فاش تروح. دوك انا ما نحكي على روحي، ما روحش diplôme، donc الا كاين اللي يروح يطلع يقرا، بصح اللي يروح هكا كيما يقول لك يصدم وما عندوش métier، زعما كاين اللي زعما يخدم في électricien مثلا. voilà exactement، هذيك c'est bien، بصح اللي يطلع هكا كبر كيما طلعت انا. على باب ربي. انا طلعت بقيطاره، رحت تخصل معاه. حبيت نطرح لك سؤال، نخرجوا شوية.